يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير شباب. اليوم موعد تفقيس هاي الدجاجة الجوزية، ولكن الحر ومشاكل الحر والصيف قوة قدرت اطلع لي من عندها 4، لان كلنا طلعتن بيدي، كله كبس علي البيض وما طلع. شوف كلهن حتى ضعاف يبس عليهن البيض وما قدران يطلعن، كلهن طلعتن بيدي، قوة حصلت لي من عندها 4. هذا الصيف ومشاكله، بس ان شاء الله ما نتوقف، ارجع ان شاء الله، ارجع اكرك بعد وبعد نحو الامام ان شاء الله، لا توقف ولا تراجع. ان شاء الله نهيئ لهن الظروف ونخليهن يفرخن. شباب مو تنسونا من اللايك والاشتراك، تفعيل زر الجرس، تعليقاتكم الحلوة. في امان الله، اودعناكم.